السلام عليكم شباب، ربي يوفقكم. شلون اتخلص من الدجاجة الكرك؟ يعني شلون اقومها عن الكرك؟ هسه عندي هاي كركه وهاي كركه، لان اثنين كرك، ووحده قايمة هماتينه، وهذني بالدندراوي هماتينه ثلاثة كرك، وحده يغارن من الثانية، ذني ثلاثة كرك. اخوان، انا ناشرها فيديوهات سابقه، فقط هذا الحل اللي انصح به لا غير. تغير مكان الدجاجة. شلون تغير مكان الدجاجة؟ يعني انت شو تسوي؟ تشوف لك فد ديج تعزله بخانة، شلون ما اعرف، عندك مكان تعزله هذا الديج، وتخلي الكركه لمدة 3 ايام 4 ايام يمه حفاظا عليها، والامور طيبة. راح الديك يلقحها لمدة 3 ايام 4 ايام وراح تنسى مكانها، راح تفك الكرك. فقط هاي الطريقة اللي ناجحه، انا مجربها واعتمد عليها صراحة، يعني كون انا دائما عندي هواي دجاج فيصير دائما هواي كرك عندي. بهاي الفترة بس تركت هنا وحده قامت تكرك بصف الثاني. واتمنى فدتكم شيء قليل. تحياتنا لكم شباب، ربي يوفقكم.